حلو. انا حاجه فيك ان انت عارف طبابيس، ما شاء الله عليك. امسكها. طب يا صاحبي قرب عليه شويه. اهو والله مقرب. لا قرب عليه شويه خليه ما يشوفش. الله ينور عليك. اخر واحده في الكابل. نكمل بقى في السيستم. قول ستوب. كده احنا خلصنا محمي الكابل، هنبتدي بالسيستم بتاعته والكاسيت. انت جايب السيستم اللي جوه الكاسيت؟ تمام. ده بس عشان نمسك بيه الليد شرينك.
ده منظر السيستمة بالشكل دوت، مترتبة ومتنظمة. دي والغطا أظن كده الصورة واضحة. ده من الأمام بس كده. زيادة أمام بس. وده المنظر الأخير لكابل 24 كور. تمام. وشكرا.